السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم اساطير؟ عاملين ايه؟ شو الاخبار اليوم؟ تعالوا بقى كده نبدأ كده الفيديو كده بصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام سيدنا محمد. ويلا بينا نبدأ بقى حكايتنا مع رواية الانتقام عدالة قاسية ولو بعد حين. الفصل 661. وضع عائلة مناع. انتقم السيد شداد من عائلة مناع في النهاية. قال السيد العجوز نصار بقلق: من المؤكد انه كان سريعا في الانتقام. كان كل فرد من عائلة نصار مليئا بالتعبيرات المهيبة. من الواضح أنهم لم يعرفوا أي جانب سيختارون. بعد كل شيء، لم يكن بوسع عائلة نصار تحمل الإساءة إلى عائلة مناع ولا السيد شداد. أقنع الدارين بدلا من ذلك جدي: أعتقد أننا لا نستطيع التوقف عن العمل مع عائلة مناع. تحظى عائلة مناع بدعم عائلة مهمة من العاصمة عمرت، كما سيتم ربطهم بالزواج من عائلة رباح من العاصمة عمرت بعد رأس السنة الجديدة. الآن بعد أن أصبحوا يقاتلون بعضهم البعض، إذا توقفنا عن العمل مع عائلة مناع فسوف نسيء إليهم بشدة. علاوة على ذلك، حتى لو كان فارس هو ملك مقاطعة المقطم، فقد حصل على لقبه لبضعة أشهر فقط، ولا يزال غير مستقر. إذا كان سيخوض معركة مع عائلة مناع الضخمة، فمن الصعب معرفة من سيفوز في النهاية، أليس كذلك؟ بعد كل شيء، ألن تكن عائلات ذات النفوذ في العاصمة أقوى بكثير من السيد شداد؟ استفز الدارين فارس بشدة. لذا إذا وقفت عائلة نصار إلى جانب فارس، فسوف تقع في موقف محفوف بالمخاطر. بعد كل شيء، لم يمنح العجوز نصار أي شخص لديه ضغينة ضد فارس أي أدوار مهمة. كانت تفضل كانت تفضل إقناع السيد نصار بالوقوف إلى جانب عائلة مناع بدلا من المخاطرة بالاستبعاد من الدائرة في المستقبل. إذا ساعدت عائلة نصار عائلة مناع في القضاء على فارس، فيمكن أن تظل دارين الأميرة الكبرى في العائلة. لا جدي، أعتقد أننا يجب أن نستجيب لحشد السيد حامد ونتوقف عن العمل مع عائلة مناع. السيد شداد رجل مذهل، لذلك يجب أن نصدقه. لكن فاطمة الوديعة عادة وجدت الشجاعة للوقوف والتحدث، وعرضت اقتراح دارين خلال اجتماع العائلة. صاح الدارين على الفور: فاطمة، اصمتي، أنت فتاة غبية. ماذا تعرفين؟ هذا ليس مكانا لك للتحدث. أي رجل مذهل. أصبح فارس ملك مقاطعة المقطم فقط بسبب الخدمات التي راقمها في حياته السابقة. قد يكون رجلا رائعا في مقاطعة المقطم، لكنه لا يمثل شيئا بالنسبة لعائلة العاصمة عمرت ذات النفوذ. رجل لا يصدق، وفي أحسن الأحوال فهو قملة من الريف. لم تعتقد أن أختها الوضيعة ستجرؤ على مخالفة رغباتها. كانت فاطمة مرعوبة للغاية لدرجة إنها علقت رأسها دون أن تجرؤ على نطق كلمة واحدة مرة أخرى. بعد صمت طويل، تحدث السيد الكبير نصار أخيرا: كفى، توقفي عن الجدال. في لحظة، نظر كل من دارين وفاطمة وعائلة نصار إلى السيد العجوز نصار. رفع السيد العجوز نصار رأسه لينظر إلى الجميع وأمر: من الآن فصاعدا ستقطع جميع شركات عائلة نصار العلاقات التجارية مع عائلة مناع. السيد شداد هو تنين مدينة نصر، وبما أن عائلتنا أقامت في مدينة نصر لأجيال، فسوف ندعم تنين مدينة نصر. ماذا؟ لكن جدي، حاولت دارين إقناع جدها في تلك اللحظة التي سمعته فيها. لقد فقدت الكل الأمل تقريبا. قال السيد العجوز نصار بينما انفجر صوته المدوي: كفى دارين، ربما أكون قد بالغت في تدليلك في الماضي وجعلتك متعمدة وغير ناضجة، وجعلتك تتحدثين بوقاحة إلى السيد شداد. هل تعلمين أن لو كان سيد شداد حاضرا، فإن تلك الكلمات التي قلتيها ستكون كافية لإرسال العائلة بأكملها إلى الموت؟ أنا أحذرك للمرة الأخيرة: إذا كنت لا تحترمين السيد شداد مرة أخرى، فيمكنك تسليم لقبك كأميرة العائلة إلى فاطمة. صرامة السيدة العجوز نصار تركت دارين شاحبة وخائفة من الكلام. حدثت مشاهد حدثت مشاهد مماثلة في جميع أنحاء مقاطعة المقطم. بعد أن بدأ وائل والآخرون في القضاء على عائلة مناع، بعضهم شاهد بصمت الأمور تتكشف، مثل عائلة النجار من مدينة الظاهرة، وقد دعم بعضهم قضيتهم بالكامل مثل عائلة نصار. ولكن بالمثل،
كان هناك أولئك الذين اختاروا دعم عائلة مناع. في عائلة مناع في مدينة نويبع، قال زايد بغضب وهو يضرب الطاولة بنظرة مظلمة على وجهه. هذا الحقير السيد شداد كيف يجرؤ على لمس عائلة مناع؟ ونظرا لخلفية عائلة مناع فقد اعتقد أن السيد شداد لن يجرؤ على التحرك ضدهم، ولكن يبدو أن زايد قد استهان بضراوة فارس بعد كل شيء. قال يحيى بجدية: زايد، ماذا يجب أن نفعل الآن؟ على الرغم من أن لدينا قوات في مقاطعة المقطم، إلا إنها ليست قوية بما يكفي لمواجهة السيد شداد. لقد أعلنت أكثر من 30 شركة إنها ستقطع علاقتها معنا. طوال هذه السنوات سمحت حماية عائلة والدته لعائلة مناع بالتطور بسلاسة في مقاطعة المقطم. لم يجرؤ أمثال جيان ولا وائل على لمس عائلة مناع، والآن أراد شداد أن يجعل من عائلة مناع مثالا بعد وقت قصير من وصوله إلى السلطة. لوح زايد بيديه: أبي اهدأ، لقد خسرنا فقط بعض الصفقات. إذا لم يرغب أحد في المحافظة في العمل معنا فيمكننا أن ننظر إلى ما وراء حدودها. طالما أننا لم نخسر التمويل أو سلسلة التوريد فليس لدى عائلة مناع ما تخشاه، قال زايد بلا مبالاة وبلهجة واثقة بشكل خاص. بعد أن قال هذا مباشرة سارع بعض أفراد عائلة مناع إلى الداخل. زايد عمي، أخبار سيئة. وبخ زايد بشدة عندما رأى أفراد عائلته المحمومين. ما سبب هذا الذعر؟ إنها مجرد بضع شركات صغيرة ترفض العمل معنا، أليس كذلك؟ إنها مسألة صغيرة جدا، لكن انظر إلى مدى خوفك. أخبرتك أن تجمع البضائع من ضواحي المدينة في وقت سابق. كيف انتهى الأمر؟ زايد، هذا ما أنا هنا من أجله. وافقت عائلة نصار على التعامل معنا، لكن أسطول شاحنتهم غادر فجأة، لذلك تمت استعادة 180 طن من المواد. اتصلت برئيس عائلة نصار وقال إنهم لن يزودون بالسلع من الآن فصاعدا. ماذا؟ قال زايد بصرامة: كيف يمكنهم فعل ذلك؟ إنهم مجرد عائلة من الدرجة الثانية من مدينة نصر، كيف يجرؤون على تحدينا؟ ولكن لدينا العديد من القنوات التوريد، لذلك لم يسبب ذلك أي تأثير. اتصل بالموردين الآخرين وطلب منهم إرسال المزيد من البضائع لنا. أجاب ابن عمه بحزن: زايد، لقد فعلت ذلك بالفعل. من بين البائعين الثمانية الذين كانوا يزودوننا بالمخزون بانتظام، أنهى 7 منهم عقودهم، ولم يتبقى سوى عمل صغير واحد، لكنه ليس كافيا. شد زايد قبضتيه بإحكام في لحظة وقال: أحسنت يا سيد شداد، إنه يريد قطع سلسلة التوريد الخاصة بنا، لكن هل يستطيع فعل ذلك؟ العالم متعطش للربح ولا يتحول إلا لتحقيق الربح. اتصل بأرقام ال7 البائعين الآخرين ولتخبروهم أن مجموعة مناع ستدفع لهم 1,000,000 مقدما. دعونا نرى ما إذا كانوا سيرفضون الأموال المجانية الآن. يطبع الفصل 662. إذا كان يريد القتال فسيحصل عليه. المال يجعل العالم يدور، فكيف لا يمكن لأحد أن يغرى بالمال الذي عرضته زايد؟ بعد كل شيء كان رجال الأعمال يهتمون بالمال أكثر من غيرهم. طالما أعطاهم زايد ربحا كافيا كان متأكدا من أنه حتى أقوى الجدران ستسقط. أجاب ابن عمه بحزن: لكن زايد، تمتلك الشركة أقل من 100 مليون دولار من الاحتياط النقدي، لذا من المستحيل أن ندفع لبائعين مقدما بهذه الطريقة. أجاب زايد بهدوء: لا بأس، تواصل مع البنك. من المفترض أن يتم الإفراج عن القرض بقيمة 5 مليارات دولار قريبا. وقف شخص آخر وأخبر زايد: كنت على وشك إخبارك، وقد اتصلت بالبنك ليلة ليخبرني أن القرض قد تم تأجيله، لأنهم يريدون إعادة تقييم أصولنا ومستوى المخاطر، وبالتالي فإن القرض الذي حصلنا عليه قد تم تأجيله وأصبح معلقا لأجل غير مسمى. ماذا معلقا؟ سقط تعبير زايد على الفور. البنك هو مثل هذا السياج، إنهم غير موثوقين تماما عندما تحتاج إليهم، لكنها ليست مشكلة كبيرة. نظرا أن لدينا الكثير من الأسهم يمكننا بسهولة جني 1,000,000,000 دولار إذا قمنا ببيع جزء منها. اتصل بموزعين واخبرهم أن مجموعة سوف ترغب في بيع هذه البضائع في أسرع وقت ممكن. استمرت زايد في طرح المخطط، في كل مرة يفشل فيها شيء ما.
إذا رفض البنك الموافقة على القرض فيمكنهم بيع بضائعهم مقابل التدفق النقدي. لكن المزيد من الناس جاءوا يركضون بعد أن أعطى زايد أوامره. السيد مناع، السيد الشاب، أخبار سيئة. لقد تلقينا ليلة إشعارا بإرجاع البضائع من أكثر من 100 موزع، وهذا يعني أنه لن يقوم أحد بتوزيع منتجات مجموعة صفاء. لقد تم تدمير سلسلة التوريد لدينا. هبطت الأخبار على زايد مثل صاعقة من السماء وهو يحدق في حالة صدمة. اتسعت عيونهم وهم يرتجفون، ولم يخطر ببالهم أن الأمور ستسير على هذا النحو. انقطع تدفقهم النقدي وحتى سلسلة التوريد الخاصة بهم انقطعت. أراد فارس حقا إرسال عائلة مناع إلى موتهم. اقترح يحيى زايد: لماذا لا ننسى الأمر وننحني للسيد شداد؟ إذا استمر هذا فسوف تهلك عائلة مناع. ارتفعت فكرة الاستسلام بالفعل في قلبه. لم يكن لدى يحيى مطلقا العزم على معارضة السيد شداد منذ البداية، ولكن لم يكن لديه خيار لأن زايد كان مصمم. بعد كل شيء، على الرغم من أنه كان رئيسا لعائلة مناع، فإن السلطة الحقيقية تكمن في يد زايد. كانت السيدة الكبيرة مناع تثق في زايد كثيرا. كان شجاعا ومندفعا، لذا فقد سلمت زمام الأمور إلى حفيدها الأكبر منذ وقت طويل. قال زايد بشكل مدوي: انسى الأمر. بالتأكيد لا. إذا كان يريد قتالا فسنخوضه. ما الذي يجب أن تخافه؟ عائلة مناع. كانت كلماته الاستبدادية مثل سبائك ذهبية تسقط على الأرض وتتصادم بصوت عالي داخل الغرفة. جاءت ضحكة فجأة من الخلف. أحسنت القول. هذا ما يجب أن يكون عليه الرجال من عائلة مناع. هذا هو ما يبدو عليه الرجل الشجاع الذي يمكنه تحمل مسؤوليات كبيرة. استدار جميع لرؤية امرأة مسنة تحمل عصا للمشي من الخشب. الورد تقترب ببطء. جدتي، ما الذي أتى بك إلى هنا؟ صدم الجميع لرؤيتها. ذهب زايد بسرعة لمساعدتها. كانت هذه المرأة المسنة هي الأم الكبيرة لعائلة مناع، سميرة رباح، وهي تنحدر من عائلة رباح من العاصمة عمرت. قالت سميرة ببرود: العائلة في أزمة، لذلك جئت للمساعدة في رفع الروح المعنوية. زايد، أنت على حق. لم تنحني عائلة مناع أبدا لأي شخص طوال الوقت الذي سيطرت فيه على مقاطعة المقطم. لن يكون الأمر مختلفا هذه المرة. زايد، فقط افعل كل ما يتطلبه الأمر وسوف أدعمك. جاء سيد شداد من العدم ويعتقد أنه يستطيع أن يجعل من عائلة مناع عبرة. يمكنه أن يحلم. نظرت سميرة إلى رئيس عائلة مناع الذي اقترح الانحناء لفارس وقالت: يحيى، أنت تفتقر إلى دافع ابنك. أنت بحاجة إلى دافع لتحقيق النجاح. سوف يتفوق عليك زايد بالتأكيد في المستقبل بدافعه. تردد صدى كلمات السيدة الكبيرة الغاضبة بصوت عالي. لذلك لم يجرؤ يحيى على الرد وأومأ برأسه فقط ووافق. أمي، أنت على حق. نظرت سميرة إلى حفيدها وسألت زايد: أخبرني ما الذي تخطط لفعله بشأن الموقف؟ أومأ زايد برأسه وأجاب: جدتي، وقد خططت لكل شيء. على الرغم من أن شركات المقاطعة المقدم توقفت عن العمل معنا، إلا أن بعض القوى استمرت في الوقوف بجانبنا. لقد اتصلت للتو بعقد اجتماع مهم معهم والتخطيط لإنشاء تحالف لمهاجمة فارس شداد معا. وبما أن الأعمال لا تسير على ما يرام بالنسبة لنا في مقاطعة المقطم، فسوف نتوسع خارج حدودها، وستستمر مجموعة الصفاء في الحفاظ على قوتها كما كانت في أي وقت مضى. لكننا بحاجة إلى الكثير من الأموال للتوسع. نحن نفتقر إلى الأموال ونحتاج إلى مساعدة العم الأكبر. إذا كان بإمكانه أن يأتي إلى مقاطعة المقطم فسيكون ذلك أفضل. مع وجود العم الأكبر ستدعمنا الكثير من القوى وسنكون أكثر روعة. تحدث زايد ببلاغة وبطريقة منظمة. كان زايد قادرا على الحفاظ على هدوءه بسبب هذه العظمة الهائلة التي يتمتع بها. لم يكن لدى زايد ما يخشاه طالما إن عمه الأكبر يدعم عائلة مناع. أومأت سميرة برأسها وقالت: حسنا، هذه خطة جيدة. سأتصل به الآن وأطلب منه المساعدة. طلبت سميرة بالفعل من الشخص ما إحضار هاتفها حتى تتمكن من الاتصال بأخيها الأكبر، ومن قبيل الصدفة اتصل بها شخصا ما بدلا من ذلك. لم يكن سوى الأخ الأكبر الثاني لسميرة على الهاتف. كان لدى سميرة 3 أشقاء أكبر سنا معا. لقد توفى شقيقها الأكبر
لذا فإن رئيس عائلة رباح هو حاليا شقيقها الأكبر الثاني. ردت السيدة الكبيرة على المكالمة على عجل: أخي، كنت على وشك الاتصال بك. قبل أن تتمكن سميرة من إنهاء جملتها، قال رجل عجوز بغضب عبر هاتف بصوت عميق: اغلقي فمك. اسمحي لي أن أسألك، هل استفززتم شابا يدعى السيد شداد؟ قال سميرة في مفاجأة: كيف عرفت؟ كنت على وشك التحدث معك حول هذا الأمر. يخطط زايد لبدء حرب مع السيد شداد، لكن عائلة مناع تفتقر إلى الأموال، وكنا نأمل أن تتمكن من المساعدة. أساعدك في أحلامك. وبخ الرجل المسن على الفور. ربما بسبب القلق والخوف سميرة لقد تم جر عائلة رباح بالكامل من قبل حفيدك. هل لديك أي فكرة عن هوية السيد شداد؟ السيد شداد ليس ملك مقاطعة المقطم فحسب، بل ملك العاصمة عمرت أيضا. لقد ذبح رأس كبير عائلة لحام، إحدى العائلات الثلاثة الصاعدة، وألقى جثته في البرية. لقد انحنى له جميع الأثرياء والأقوياء في العاصمة عمرت. لقد داس بمفرده على العاصمة عمرت. كيف يمكنكم أيها الحمقى أن تستفزوا رجلا مثله؟ إذا كنتم تريدون الموت فلا تسحبوا عائلة رباح معكم. يطبع الفصل 663. عرض الاعتذار. وبخها شقيقها بشدة عبر الهاتف: لقد كانت كارثة غير متوقعة. كل هذا هو اليوم الأول من العام الجديد، لذلك بدأت عائلة رباح بسعادة تجمعها السنوي للاحتفال بيوم رأس السنة الجديدة. لم يتوقع أحد أن تقع هذه الأخبار السيئة لديهم. اجتمعت رئيسة عائلة نحاس نوارة مع العديد من القوى القوية لإغلاق جميع المسارات تماما أمام عائلة رباح بين عشية وضحاها. بدأت جميع العائلات القوية القريبة من عائلة رباح في تجنبهم مثل الطاعون، كما عانت شركة عائلة رباح من خسائر فادحة أيضا بسبب ذلك. وقطع شركائهم التمويل عن أكثر من 100 مشروع عن مشاريعهم. وانخفضت أسعار أسهمهم بشكل حار، وتبخرت مليارات الدولارات في الهواء. لم تكن عائلة رباح تعرف ما الذي أصابهم في البداية، ولم تعرف إلا إن نوارة كانت وراء ذلك. اتصلت عائلة رباح بنوارة عندما أصبحت الأمور ميؤوس منها، ثم أدركت عائلة رباح أخيرا أن عائلة مناع في مقاطعة المقطم متورطة. لقد كان يتصل بالتحديد ليسأل أخته الصغرى عن هذا الأمر، لكنه لم يتوقع أن تكون أخته الصغيرة الغبية جاهلة بالمشاكل التي تسببت فيها. بل وواصلت الحديث عن إعلان الحرب على السيد شداد. إعلان الحرب؟ أي حرب لعينة؟ أنت حتى تريدين مني مساعدتك؟ أنتم أيها الحمقى لقد أوقعتم عائلة رباح بالفعل في مشكلة كبيرة. هل تعلمون أن جميع العائلات المهمة في العاصمة عمرت قد اجتمعت معا لمعاقبة عائلة رباح؟ لقد وصل مخزوننا إلى الحضيض، وتبخرت المليارات في الهواء خلال 30 دقيقة. يرفض البنك إقراضنا أموالا، وقد قام جميع شركائنا بسحب أموالهم، حتى إن زميلي القديم اتصل ليحذرني من الهروب. لقد دمرت بالكامل مؤسسة عائلة رباح التي يبلغ عمرها 80 عاما. أيتها الابن العاقة، ماذا؟ كيف يمكن أن يكون ذلك؟ ضربتها كلمات شقيقها مثل صاعقة البرق، وانفجرت في ذهنها دون توقف. لقد صدمت تماما بينما ارتفع تسونامي في قلبها. لم تكن تتوقع أن تصرفات عائلة مناع يمكن أن تورط عائلة رباح على بعد أميال من العاصمة عمرت. ولكن كيف يمكن أن يحدث ذلك؟ بغض النظر عن مدى قوة فارس، فقد كان يسيطر فقط على مقاطعة المقطم. كيف يمكن أن يكون لديه القدرة على تهديد عائلة رباح؟ كيف يمكن أن يكون ملك العاصمة عمرت؟ لقد غمرت المعلومات سميرة وشعرت كما لو أن دائرة دماغها كانت قصيرة. ولكن غضب شقيقها الأكبر لم يهدأ عندما وبخها بشدة: سميرة، إذا دمرت عائلة رباح كيف ستواجهين والدينا بعد وفاتك؟ كيف ستواجهين أسلاف عائلة رباح؟ أنت غبية. بعد ارتكاب هذا الخطأ الفادح لا يمكنك تعويضه حتى لو مت. ابكي بالمنزل وانتظري، سيكون شقيقنا عندك قريبا. اجمعي هؤلاء الحمقى من عائلة مناع واذهبي معه للاعتذار للسيد شداد، وإلا فإن كل ما ينتظرك هو الموت. ثم أغلق الهاتف دون انتظار ردها. وقفت السيدة الكبيرة مناع متحجرة ودخلت في حالة ذهول. وبعد فترة طويلة
تمايل جسدها مترنحا قبل أن تسقط على الأرض. أمي، جدتي، هل أنت بخير؟ ماذا حدث؟ لقد صدم الجميع لرؤية أمهم مرعوبة بهذا الشكل. تقدم زايد إلى الأمام للتمسك بجدته بسرعة. سقطت سميرة على الأرض كما لو أن روحها فارقت جسدها. ظلت سميرة صامتة ووجهها أبيض مثل ورقة، على الرغم من أن أفراد عائلتها ظلوا يسألون عما يحدث. سأل زايد بفارغ الصبر: جدتي، لا تخيفني، ماذا حدث؟ ماذا قال العم؟ استدارت سميرة لتمسك بذراع زايد ويديها ترتجفان وهي تقول: شداد، زايد، أنا أخشى أنك في مشكلة كبيرة هذه المرة. ضربت كلمات سميرة مثل البرق. تفاجأ زايد، كان يحدق بعيون واسعة كما ظهر الرعب في قلبه أيضا. في ورطة كبيرة. هل هو؟ بينما كان أفراد عائلة مناع يحاولون التفكير في هذا الأمر، كان ممكن سماع صوت سيارة في الخارج. رجل عجوز كان ينظر حوله في 60 من عمره، خطا بسرعة ودخل مباشرة. قال زيد باحترام عندما رأى الرجل: العم محروس، ما الذي أتى بك إلى هنا؟ كنت سأزورك في العاصمة عمرت، لكنك هنا بالفعل في مدينة نويبع. تقدم لتحية الرجل وهو يبتسم. صفع الرجل زايد دون أن ينطق بكلمة واحدة. صاح الرجل العجوز الصارم بعد أن صفع زايد بعيدا: اغربوا أيها الحمقى. ثم صار مباشرة إلى سميرة. صاحت سميرة في حالة صدمة: محروس أخي. وبخ الرجل العجوز رافعا يده ليصفع سميرة: هل لديك الجرأة لتناديني بأخي؟ لكن في النهاية قمع نفسه. هدر الرجل العجوز: لو لم تكوني في هذا العمر بالفعل لضربتك حتى الموت اليوم. ماذا بحق الجحيم تنتظرين؟ اجمعي عائلة مناع معا واتبعيني، سنعتذر للسيد شداد. كانت الأم الحاكمة لعائلة مناع مرعوبة للغاية، لدرجة أنها لم تجرؤ على التلفظ بكلمة لأخيها الأكبر الثالث، ولم يكن هناك ما يشير إلى صرامتها المعتادة. لم يكن من المفهوم لعائلة مناع سبب اضطرارهم إلى الاعتذار. غطى زايد خده وينظر إلى عمه الثالث بتساؤل وسأل: السيد شداد؟ هل هو السيد شداد من مدينة نصر؟ العم محروس، أنا لا أفهم ذلك. نحن لم نفعل أي شيء خاطئ. لماذا علينا أن نعتذر له؟ أنت تنحدر من عائلة قوية من العاصمة عمرت. لماذا تخشى السيد شداد؟ صاح الرجل العجوز بغضب أكبر عندما سمع كلمات زايد. اصمت. هذه المرة ركل زايد على الفور. سقط زايد منبطحا على الأرض. أنت أحمق متهور. لماذا لا تزولون عن أيدينا الآن بعد أن أصبحت حياتكم على المحك؟ كان للسيد القديم مناع سمعة بطولية طوال حياته، ولكن لماذا حفيده غبي جدا؟ بالطبع لن أجبر عائلة مناع. يمكنك أن تقرر ما إذا كنت تريد الذهاب. إذا ذهبت ستبذل عائلة رباح قصارى جهدها لإنقاذك، وإلا فلا تلومنا لكوننا قصاه. سوف نتبرأ علنا من سميرة ونقطع العلاقة مع عائلة مناع تماما. كانت كلمات الرجل بمثابة دعوة للاستيقاظ. تفاجأت عائلة مناع على الفور. حدق الجميع بشدة في المشهد. لم يكن زايد يحلم أبدا بأن عائلة رباح التي قدمت له الدعم طوال هذه السنوات ستقطع العلاقات مع عائلة مناع لإنقاذ أنفسهم جميعا بسبب فارس. لم يكن من الصعب على زايد أن يفهم كيف يمكن لملك مقاطعة المقطم الصغير أن يرعب عائلة رباح. من كان هذا فارس؟ يتبع الفصل 664. اهتزاز مقاطعة المقطم. لم يكن بإمكان عائلة مناع بأكملها ركوب السيارة إلا بطاعة والتوجه إلى مدينة نصر مع عائلة رباح. وبينما كانوا يغادرون منزل المناع، وصلت تلك العائلات التي تلقت مكالمة زايد. كانوا على وشك دخول مقر إقامة مناع للقاء زايد والتوصل إلى استراتيجيات للتعامل مع فارس، ولكن بعد وصولهم إلى باب منزلهم رأوا عائلة مناع تصعد إلى سيارتهم ووجوههم شاحبة مع رجل عجوز. السيد مناع، إلى أين تذهب؟ أليس لدينا اجتماع؟ السيد مناع، السيد مناع، سألوا زايد بتساؤل، لكن لم يرد عليهم أحد. من المؤكد أن زايد لم يكن في مزاج يسمح له بالإجابة عليهم. كان قلبه غارقا بالفعل في الرعب الشديد واليأس. في قصر جبل هيمالايا كان البخار يتصاعد إلى أعلى بينما كانت رائحة الشاي تملأ الهواء. جلس فارس بهدوء ويشرب الشاي غير مبالي. وقف حامد بجانبه وأبلغه بالموقف. السيد شداد، لقد فعلنا ما أمرت به وأغلقنا جميع المسارات تماما أمام عائلة مناع، لكن عائلة مناع ليس لديها أي نية للاستسلام لك، قال حامد بقلق.
لقد سمعت أيضا أنهم يجتمعون مع بعض القوى لإنشاء تحالف لمحاربتنا حتى النهاية. لم يتفاجأ حامد بهذه النتيجة. كانت عائلة مناع لا تعرف الخوف بسبب دعمها القوي من عائلة رباح، ولن تعترف بالهزيمة بهذه السهولة، وتلك القوات الخاصة بهم لم تسقط بعد. من المؤكد أن الوضع في مقاطعة المقطم سيصبح أكثر تعقيدا عندما تبدأ عائلة رباح باللعب. ومع ذلك بالمقارنة مع قلق حامد، كان فارس هادئا طوال الوقت. أخذ فارس فنجان الشاي وملأه ببطء كما قال حامد لمن الاستعجال: تعال واجلس واشرب بعض الشاي معي. ربما بعد أن تنتهي من هذا الشاي ستكون عائلة مناع على عتبة منزلي للاعتذار. أراد حامد تقريبا البكاء من القلق عندما سمع فارس. قال حامد بصوت مليء بالقلق والغضب: السيد شداد، ألا تشعر بالقلق بشأن عائلة رباح؟ أخبرتك إنه إذا لم تنهار عائلة رباح فإن زايد لن تستسلم أبدا. حتى بعد 100 أو 1000 كوب من الشاي لن تأتي عائلة مناع أبدا. التقط حامد فنجان الشاي وشرب محتوياته بجرعة كما لو كان يريد توضيح وجهة نظره، ثم التفت لينظر إلى فارس وقال بغضب: السيد شداد، ها أنا لقد انتهيت من الشاي. هل عائلة مناع هنا بعد؟ ابتسم فارس دون أن يقول كلمة واحدة. دوى صوت محركات السيارات فجأة. عبس حامد عندما سمع الضجة ونظر على الفور. توقفت عدة سيارات فاخرة خارج مدخل القصر. فتح باب السيارة وقاد رجل عجوز الكثير من الناس إلى خارج السيارات. كان زايد الحفيد الأكبر لعائلة مناع يقف بشكل مدهش خلف الرجل العجوز، حتى أن حامد رأى أم عائلة مناع سميرة. سأل حامد على الفور باندهاش: ماذا يحدث؟ لا تقل لي هل هم هنا حقا؟ كان يحدق بذهول. ألقى حامد نظرة خاطفة على الخارج قبل أن ينظر إلى السيد شداد الذي كان يجلس على الأريكة يقشر العنب. والعنب بيتقشر؟ ماشي. لقد كان مصدوما جدا لدرجة أنه لم يستطيع إلا أن يتلعثم. أخيرا وبعد ثواني قليلة يمكن سماع خطى ناعمة. فتح الباب. قال حامد وهو يتقدم ليسأل عن سبب وجودهم هنا: هل أنتم جميعا هنا؟ لكن الرجل العجوز الذي كان يقود المجموعة تجاهله. لقد دفع حامد جانبا وركع بسرعة نحو الصورة الظلية النحيفة التي تجلس على الأريكة. السيد شداد، أنا محروس رباح، جئت الاعتذار. لقد كان من سوء الحظ العائلة أن يكون لدينا ذرية غير مخلصة مثل زايد الذي تسبب في مشاكل وأهانك. يرجى المضي قدما وفرض العقاب علينا. ماذا؟ سقطت كلمات محروس في قلب حامد مثل الصخرة وأثارت تسونامي. عائلة رباح، محروس رباح. قال حامد بدهشة: يا إلهي، هل جاءت عائلة رباح من العاصمة؟ لقد كان الأمر كله أكثر من أن يتمكن عقله من معالجته. يعني بالظبط كده البروسيسور بتاعه هنج، التليفون هنج، يعني دماغه هنجت. يعلم أن فارس قادر على ذلك، لكن حامد لم يعتقد إنه كان مذهلا إلى هذا الحد. حتى عائلة رباح من العاصمة عمرت قطعة أميالا لتأتي وتعتذر لفارس شخصيا. قال محروس بشراسة وهو يستدير اللقاء نظر على سميرة وبقية أفراد عائلة مناع: ماذا تنتظرون أيها الأغبياء؟ اسرعوا واركعوا. لم يجرؤ أحد على مجادلة محروس نظرا لمكانته. حتى أمهم سميرة لم تستطع إلا أن تستسلم لأخيها الأكبر. بعد كل شيء كانت عائلة مناع تدرك تماما أن عائلة رباح تستحق الشكر على نجاحهما اليوم. لم يشعروا بالتهديد من قبل فارس بسبب علاقتهم بعائلة رباح. منذ انقدمت عائلة رباح إلى فارس، كيف يمكن لعائلة مناع إلا أن تفعل الشيء نفسه؟ في النهاية ركع كل من سمير وزايد. أخيرا أحنت عائلة مناع القوية من مدينة نويبع رؤوسها الصغيرة المتغطرسة إلى فارس. السيد شداد، نحن آسفون. من الآن فصاعدا ستتبع عائلة مناع خطواتك. قال سمير وهي ترتجف: لن نقف ضدك مرة أخرى. كان زايد متحجرا. صمتت القاعة الكبيرة تماما، ولم يتردد صدى أصوات عائلة مناع المرعبة عبر القاعات. أدار فارس أذنا صماء لاستسلام عائلة مناع. جلس هناك ورأسه منخفض ويقشر العنب ببطء دون أن ينظر إليهم. بعد أن أنهى فارس طبق العنب، بصق قشر العنب ثم رفع رأسه ونظر إلى حامد كما قال: حامد، أرأيت؟ أخبرتك أنهم سيأتون ويركعون لي خلال يوم واحد، لكنك لم تصدقني. الآن هل تصدق ذلك؟ تحدث فارس بلهجة مدوية ولكن متعجرفة.
ابتسم حامد بمرارة وانحنى كما قال: لقد كنت مخطئا في عدم إدراك مدى قوتك. لقد فزت بالمعركة، والآن يقسم الجميع بالولاء لك. لم يضع فارس زايد والآخرين في موقف صعب وسمح لهم بالمغادرة، وعلى الرغم من إنقاذ حياة أفراد عائلة مناع إلا أنهم اضطروا إلى تسليم كل ما يملكونه. أيضا قام فارس بنفي عائلة مناع من مقاطعة المقطم ومنعهم من الدخول مرة أخرى. توقفت عائلة مناع عن الوجود في مقاطعة المقطم. تم الإطاحة بمجموعة الصفاء بين عشية وضحاها. أصبحت جميع أعمالهم ملكا لفارس. في غضون يومين انهارت عائلة مناع وطردت من مقاطعة المقطم. ارتجفت منطقة مقاطعة المقطم بأكملها من الرعب عندما انتشرت الأخبار. أوه. يتبع الفصل 665 ندم شديد. كما يقال: زلة واحدة يمكن أن تؤدي إلى الحزن الأبدي. أدت غطرسة زايد وكبرياءه إلى سقوط عائلة مناع. بعد عودتهم من مدينة نصر امتلأ منزل مناع باليأس والحزن. ركع سيد وسميرة وعائلة مناع إلى محروس وتوسلوا إليه: محروس، عليك مساعدتنا. توسلت سميرة والدموع في عينيها. لم تنشأ مجموعة الصفاء إلا بعد سنوات من الشقاء، لذلك لا يمكننا تسليمها بهذه السهولة. كان زايد حزينا بنفس القدر، وهو يتوسل قائلا: هذا صحيح يا جدتي. ألا يمكنك إقناع السيد شداد؟ نحن آسفون حقا. ألا يمكنك أن تطلب منه السماح لنا بالخروج؟ يجب أن تساعدنا. لا يمكننا التخلي عن مجموعة الصفاء. صاح محروس ويركل زايد على الأرض بغضب: اللعن عليكم. صاح محروس بشراسة: الآن بعد أن وصلت الأمور إلى هذا الحد أما زلت تعتقد أنه يمكنك مواجهة السيد شداد؟ أنت محظوظ لبقائك على قيد الحياة بعد استفزاز الرجل. هل ما زلت تأمل في الحفاظ على ثروتك؟ يمكنك الاستمرار في الحلم. هل أنت خائف أخيرا؟ هل ندمت عليه أخيرا؟ ماذا بحق الجحيم كنت تفعل في السابق؟ كيف تجرؤ على تحريض نفسك ضد السيد شداد؟ على الرغم من مدى ضعف عشيرتك فأنت بالتأكيد جريء. حتى عائلة رباح كادت أن تلقى في الهاوية بسببك. ركل زايد قبل أن يرمي يد أخته الصغيرة بعيدا، ثم استدار للمغادرة. لقد قام محروس بالفعل بواجبه اتجاه أخته الصغيرة من خلال جعل السيد شداد ينقذ حياتهما. لم يهتم محروس بكل هذه الأشياء الأخرى. كان عليهم أن يدفعوا ثمن أفعالهم بعد كل شيء، وبما أنهم خلقوا المشاكل كان عليهم أن يتحملوا عواقبهم. بعد مغادرة محروس سقطت عائلة مناع في حالة من اليأس. زايد، كل هذا خطأ. أنت غبي أيها الوغد الصغير. لقد انتهت عائلة مناع بسببك. لو كنت مكانك لقتلت نفسي. لقد أخبرتك بالفعل أن سيد شداد شخص استثنائي ولا ينبغي لنا أن نسيء إليه، لكنك لم تستمع. انظر ماذا حدث الآن. زايد، يجب أن تذهب وتموت. امتلأ جميع أفراد الأسرة بالغضب ووجهوا كل ما في صدورهم إلى زايد. وبما أن زايد عرف أن خطأه هو أن هذه الكارثة الرهيبة التي حلت بهم، فقد ركع على الأرض دون رد. لم يعد لدى سميرة الجرأة لحماية حفيدها الأكبر المفضل أيضا. بعد كل شيء كانت مخطئة جزئيا في تدليل زايد وقيادته إلى هذا الطريق. عمت الفوضى في منطقة مقاطعة المقطم بأكملها، بينما غرقت عائلة مناع في الحزن المطلق واليأس. من المؤكد أن نهاية عائلة مناع أثارت تسونامي في جميع أنحاء مقاطعة المقطم. صارعت العائلات التي ظلت مترددة خلال وليمة البحر والسماء للاتصال بفارس لتخبره أنها تريد مساعدة في جمع اليشم بعد أن علمت بانهيار عائلة مناع. لقد وعدوا بتسليم كل شيء قبل حلول السنة القمرية الجديدة. أصيبت العائلات التي أصرت على الوقوف إلى جانب عائلة مناع بالرعب الشديد عندما رأوا ما حدث في النهاية لعائلة مناع. امتلأت قلوبهم بالذعر والندم. أعدت هذه العائلة المتحجرة هدايا كبيرة وهرعت إلى مدينة نصر طوال الليل للاعتذار لفارس. بعد كل شيء كانت نتيجة عائلة مناع بمثابة تحذير واضح. نظرا لأن هذه العائلات لم تتمكن حتى من تجاوز عائلة مناع، فمن المؤكد أنهم لم يجرؤوا على معارضة فارس الآن بعد أن هزم سايد. كان الخيار الأفضل الآن هو الذهاب إلى السيد شداد للاعتراف بأخطائهم وطلب العفو منه، وإلا فسينتهي بهم الأمر بالتأكيد مثل عائلة مناع. ولكن في حين كان بعض الناس حزينين لسقوط عائلة مناع، كان آخرون يشعرون بسعادة غامرة. في عائلة نصار
قال السيد العجوز نصار ويضحك. هذا عظيم، هذا عظيم. جدي، ماذا حدث؟ لماذا أنت سعيد جدا؟ قدمت دا... قدمت قدمت دارين وفاطمة على الفور متسائلين عندما سمعوا ضحك جدهم من بعيد. فاطمة، لدي أخبار جيدة. نتيجة المعركة بين السيد شداد وعائلة مناع قد انتهت. جاء نائب رئيس عائلة رباح إلى مقاطعة المقطم، وأخذ عائلة مناع للاعتذار للسيد شداد. استسلمت عائلة مناع وسلمت جميع أعمالها، كما طردهم السيد شداد خارج مقاطعة المقطم ومنعهم من العودة أبدا. لقد علمت للتوبة هذا من مدينة نويبع. الابن الأكبر لعائلة مناع، زايد، الذي تحدث بطريقة غير محترمة للسيد شداد في قصر جبل هيمالايا، شنق نفسه وانتحر بسبب ذنبه للتسبب في سقوط عشيرته. لقد انهارت عائلة مناع. من الآن فصاعدا سيكون هناك صوت واحد فقط في مقاطعة المقطم، وقائدنا هو السيد شداد. رائع. اعتقدت أنها ستكون معركة طويلة الأمد، ولم أتوقع أن تنتهي في يوم واحد فقط. فاطمة، لقد كنت على حق بشأن كون السيد شداد رجلا رائعا. اسرعي واستعدي. تعالي معي إلى قصر جبل هيمالايا لزيارة السيد شداد الليلة. علينا أن نهنئ السيد شداد. لم يكن السيد العجوز نصار بهذه النشوة من قبل في حياته. بعد كل شيء لقد قام بالرهان الصحيح، ومن المؤكد أن السيد شداد حصل على الضحكة الأخيرة. أيضا سمع السيد العجوز نصار أن السيد شداد كان سيسلم الجزء الأكبر من أعمال عائلة مناع إلى عائلة نصار لإدارتها. من الآن فصاعدا ستكون عائلة نصار أكثر قوة في مدينة نصر. قالت فاطمة وهي تقفز من الفرح. رائع، حقا يا جدي، السيد شداد مذهل. لكن دارين كانت في حالة صدمة وغير قادرة على إيجاد الفرح. كان من غير متوقع أن يفوز فارس في النهاية. قالت فاطمة وهي تبتسم وتنظر إلى دارين. دارين، اسرعي، دعينا نذهب لنغير ملابسنا. سنلتقي بسيد شداد الليلة، لذلك أريد أن أرتدي أجمل فستان لدي. قبل أن تمكن دارين من الرد، صخر السيد العجوز نصار ببرود. ليس من الضروري أن تأتي دارين الليلة. ابقي في المنزل. وأيضا لقد كان الأمر صعبا عليك في إدارة الشركة طوال هذه السنوات يا دارين. من الآن فصاعدا يمكنك أن تأخذي قسطا من الراحة. ستتولى فاطمة دورك وواجباتك في الشركة. سأجد لك شخصا وأزوجك في أسرع وقت ممكن. يمكنك المغادرة الآن. فاطمة، ابقي هنا، لدي المزيد لأقوله لك. تحدث زايد العجوز نصار ببرود قبل أن يلوح بيده وأشار لدارين بالمغادرة. قالت دارين بذعر عندما سمعت أن جدها سيجردها من جميع واجباتها. جدي، أنا بخير. أنا لست متعبة على الإطلاق. أنا لست متعبة على الإطلاق. لا يمكنك طردي من الشركة. جدي، من فضلك لا تفعل هذا. كانت الأميرة الكبرى في عائلة نصار وكانت تسيطر على الشركة، لكن الآن أخذت السيد الكبير نصار كل شيء منها بكلمة واحدة. لم تستطع دارين قبول تجريدها من كل شيء، وانهمرت والدموع في عينيها. لم يهتم بها السيد العجوز نصار، بل لوح بيديه فقط وطلب من الخدم سحب دارين للخارج. أيتها الفتاة الغبية، لقد كان خطأك في المقام الأول لعدم احترام السيد شداد. لا تلومي إلا نفسك على هذه النهاية. يطبع. الفصل 666. طردها. كان السيد العجوز نصار يعرف الكثير عن سأر دارين مع السيد شداد. الآن بعد أن اضطرت عائلة نصار إلى إقامة علاقات وثيقة مع السيد شداد، كان على أمثال دارين الابتعاد عن الأضواء. لذلك سيكون من الأفضل طرد دارين خارج العائلة، وإلا قد يتم إثارة غضب السيد شداد عندما يراها. لكن السيد العجوز نصار لم يستطع إلا أن يشعر بالحزن حيال ذلك. كانت دارين الابنة الكبرى لعائلة نصار. لقد كانت موهوبة وقادرة، وكان لديه توقعات كبيرة لها ذات يوم. للأسف لقد سلكت الطريق الخطأ مع السيد شداد. من أجل مستقبل عائلة نصار كان على السيد نصار أن يتخلى عن دارين ويعلق كل الآمال على أختها الصغرى فاطمة. على الرغم من أن فاطمة لم تكن قادرة مثل دارين، إلا أن الشيء المهم هو أن فاطمة كان أقرب بكثير إلى فارس، وفي بعض الأحيان
كان تشجيع الفريق المناسب أكثر أهمية بكثير من القدرة. بينما كانت عائلة نصار تستعد للقاء لسيد شداد في تلك الليلة على بعد 100 ميل من منزل النجار في مدينة الزاهرة، ظل قصار يتنهد بندم. سأل كنان: أبي، ما الذي أصابك؟ انهارت عائلة مناع: فلماذا الاكتئاب؟ قال قصار ويصفع فمه: كنان، أنا نادم على ذلك كثيرا. لم يكن ينبغي لنا أن نتخذ موقفا محايدا، كان ينبغي لنا أن نقف إلى جانب السيد شداد بحزم. نظرا لأننا لم نكن قريبين أبدا من السيد شداد، فقد كانت هذه فرصة مثالية لنا للتعبير عن حسن النية، لكننا أهدرنا الفرصة. لقد كنت غبيا جدا، كنت غبيا تماما. انزعج من ضياع الفرصة العظيمة بسبب قصر نظره. وكيف استفادت عائلة نصار من هذه العملية؟ سمع قصار أن السيد شداد كان يسلم السيطرة على معظم أعمال عائلة مناع إلى عائلة نصار في ضوء مساهمتهم. وقفت عائلة مناع بقوة في مقاطعة المقطم لفترة طويلة، لذلك كان أصولها مماثل لأصول عائلة النجار. أوشكت عائلة نصار على أن تصبح عائلة من الدرجة الأولى، لذا فإن هذا التعزيز الإضافي أكثر من كافي لهم للصعود إلى ارتفاعات أكبر. وبما أنهم سيسيطرون على الجزء الأكبر من تلك المصالح التجارية، فإن ثروة عائلة نصار وقوتها ستتضاعف. لقد فقد قصار كل فرصة التقرب للسيد شداد بسبب طرقها الحمقاء، وأضاع مثل هذه المكاسب الضخمة. قال قصار: تقع مدينة الزهرة بجوار مدينة نويبع مباشرة. لو دعمنا سيد شداد دون قيد أو شرط، لكان قد أعطى عائلة نجار ما لا يقل عن نصف أصول عائلة مناع. ولكن الآن، لماذا كنت غبيا إلى هذا الحد؟ لقد ندم على ذلك بشدة في قلبه، لدرجة أنه أراد أن يعطي نفسه صفعتين قويتين. في قصر جبل هيمالايا في مدينة نصر، كان القصر مضاء بشكل مشرق في الليل. جميع رؤساء العائلات الذين كانوا يدعمون عائلة مناع سابقا قد وصلوا بالفعل إلى سفح جبل هيمالايا. لقد جاءوا جميعا حاملين هدايا باهظة يريدون رؤية السيد شداد. كان فارس مستلقيا على الأريكة يشاهد التلفاز في وقت متأخر بينما كان يقشر بعض البرتقال. بخلاف حامد، كانت فاطمة والسيد نصار في الغرفة أيضا. كانت فاطمة ترتدي فستانا طويلا باللون الأبيض الثلجي، بينما كانت تجلس بجوار فارس. لقد بدت رائعة بشكل خاص، كما لو أنها خرجت مباشرة من قصة خيالية، وبدت جميلة مثل أميرة الثلج. فاطمة: هذا برتقال طازج، جربي بعضه، إنه لذيذ جدا. بعد أن قشر فارس برتقالة، أعطاها لفاطمة بدلا من أكلها أو أعطاها لحامد. أخذ فارس انطباع جيد عن فاطمة، على الرغم من أنها لم تكن على دراية به، إلا أنها كانت لطيفة بما يكفي للتحدث نيابة عنه عندما تجمع فتحي ودارين والآخرين لمهاجمته، وانتهى الأمر بتوبيخ دارين مرارا وتكرارا نتيجة لذلك. لقد كان عالما ماديا. كانت الشابات اللطيفات والرحيمات مثل فاطمة وهناء نادرات جدا، لذلك تعامل فارس دائما مع سيدات الشابات الطيبات بشكل جيد. بعد كل شيء، كان فارس يأمل أن يكون العالم مكانا أفضل مع قدر أقل من الغطرسة والغرور. قالت فاطمة: شكرا السيد شداد. لقد فوجئت بالشرف غير متوقع، وأخذت البرتقالة المقشرة من فارس بسعادة. بدت سعيدة كالطفلة التي سرقت ليلته الحلوى. كان سيد العجوز نصار سعيدا جدا بهذا المنظر. إذا حب فارس فاطمة، فإن وضع عائلة نصار في مدينة نصر سيتحسن من الآن فصاعدا. أصبح السيد العجوز نصار على الفور أكثر تصميما على إعداد فاطمة كرئيس مستقبلية لعائلة نصار. فرحة رجل كانت حزن رجل آخر، وشعر حامد بالمرارة في قلبه. لقد كان حامد في خدمة السيد شداد لفترة طويلة، ولكنه لم يستمتع أبدا بمثل هذه المعاملة. لم يعرف السيد شداد الفتاة إلا لبضعة أيام، وهنا كان يقشر لها البرتقال. كان حامد غيورا تماما، لكن هذا لم يكن الوقت المناسب للتركيز على أشياء صغيرة كهذه بينما ينتظر الناس في الخارج. نظرا إلى السيد شداد كان حرا الآن، فقد أخرج حامد بسرعة قائمة الهدايا، وأبلغ فارس قائلا: يأتي رئيس عائلة نعمان من مدينة نويبع حاملة مجموعة شاي كاملة من سلالة كرمان. إنه ينتظر فيها الخارج ويريد مقابلة السيد شداد. صخر فارس: مجموعة شاي، ما الفائدة من ذلك؟ تجمد السيد العجوز نصار ويحدق بشكل مستقيم.
لقد كانت مجموعة شيء من سلالة كارمان، والمجموعة بأكملها لا تقل عن ذلك. كان السعر المبدئي لمثل هذه القطعة الأثرية مئات الملايين. من الصعب جدا الوصول إليها، ومع ذلك سأل السيد شداد ما الفائدة من ذلك. يا إلهي، ألم يكن السيد شداد متباهيا أكثر من اللازم؟ على نقيض من الصدمة المطلقة للسيد نصار، كان حامد معتادا على الرد فعل لفارس. وتابع حامد: يأتي رئيس عائلة التمامي من مدينة التوفيقية حاملا حلية من اليشم الحرير الذهبي ويريد لقاء السيد شداد. سأل فارس ببرود: عائلة التمامي من مدينة التوفيقية، هل تزال لديه الجرأة لزيارتي؟ اطردهم جميعا. يأتي مدير مجموعة بروكسي وهو يحمل رسالة من عهد سلالة التناحي للقاء مع السيد شداد. قل له أن يرحل. تم منع دخول جميع رؤساء العائلات الأثرياء والأقوياء الذين جاءوا لإظهار حسن النية والاعتذار، حتى أن فارس تخلص من الهدايا التي أحضروها عند سفح الجبل. ترك هذا المشهد فاطمة والآخرين مذهولين. ربما كان السيد شداد الشخص الوحيد في مقاطعة المقطم الذي يتمتع بمثل هذه الجرأة. لم يكن هؤلاء الأثرياء والأقوياء المتغطرسين سوى خنازير وكلاب بالنسبة للسيد شداد. لم يظهر لهم فارس أي احترام على الإطلاق، ولكن كان من المنطقي إن فارس لم يكن مضطرا إلى احترام هؤلاء الجالسين عند سفح الجبل. لقد رفضوا أن يفعلوا ما طلبه فارس عندما عاملهم بلطف، وبدلا من ذلك تمسكوا بزايد وعارضوا فارس. والآن بعد أن أطاح بعائلة مناع، جاء هؤلاء الناس لتقديم احترامهم لفارس مثل المنافقين. كان فارس يحتقر الأشخاص الذين يتقربون من الأقوياء، فلماذا يعاملهم بلطف؟ طبعا كده وكده بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، وسلام يا أساطير. طبعا ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل ما هو جديد. وانا خلاص كده، انا كده فصلت وزوري راح في شمال الغربي. وسلام يا أصدقائي.